ومازال مكملين معاكم في العروض اللي عامله لكم جولف ستايل. وهاد المرة جبنا لكم حتى المخاوير كيحمقوا اماراتيه. شوفوا لي الطرزه كيفاش عامله كتحمق. كاينه بزاف ديال الموديلات. سكينة، ورينا الموديلات المخاوير. بالنسبة للموديلات ديال المخاوير، دخلتكم بزاف ديال الزواقات ديال المخاوير، كيجيو فنين الصراحة في اللبسه ديالهم. شوفوا les détails ديالو كيفاش كيجي. كتجي عندهم طريزه هنايا في اليد، وتبارك الله الثوب راه كيجي وافي، ممكن تخرج حتى البنيته ديالك. وبالنسبة للطرزه، راه الطرزه ديالهم ما كتجيش اللي الطرزه اللي كتشنتف. وحتى هذا راه عنده طريزه في اليد، هما كاملين كتجي فيهم طريزه عندهم في اليدين وفي الصدر، وراه كاملين كيجيو كيحمقوا. وكاين اللي كيجي بالشال ديالو وكاين بلا شال. اللي كيجي بلا شال راه حنا كنسقوا لكم معاه الشال. كما قلنا لكم راه كاينه اللي كيجيو بشيلان وكاينه اللي بلا شيلان. شوفوا لي عاوتاني هذا راه كيجي مخرم، وتقدروا نتوما تعملوا لهم التخريمه اذا ما كانش مخرم، راه كيجي مزيون في اللبسه. الثوب كما قلنا لكم الثوب كيجي وافي، تقدروا تشيطوا منه حتى الثوب. بالنسبة للثوب ديالو ديال اندونيسيا، ماشي من ديك النوع اللي كيتحبب كيف العاده. كما كتعرفوا السلعة ديالنا.